صباح الخير عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم فطورنا مغاير على المعتاد حيت la journée كاملة من اختيار محمد ولدي. اليوم l'anniversaire ديالو، قررنا باش الفكرة ديال الاحتفال تكون مغايرة على المعتاد. مهم حفلة des invités وجات البوفيه كلشي هذا الشيء. مهم قلت لمحمد اجي نديرو شي حاجة مختلفة هاد المره. قررنا باش نخرجوا نفطروا ensemble، نبدلوا ما نبقاوش في ال thème ديال الدار. المهم حنا في l'îlot Châtain، هذا هو الموني ديالها. كاينين انواع مختلفة ديال الفطور. المهم هنا كيف ما كتشوفوا الانواع و les prix، داكشي عندهم زوين صراحه، منظم، service غزال تبارك الله. داكشي ما نقولش ليكم، كتفطروا فعلا في واحد الجو اللي زوين، قبالتكم البحر، دافئه، دايرين les chauffages. المهم ما كتحسوش بالبرد صراحه، و service كي قلت لكم زوين كيبداو ليكم. مهم هذا بالنسبة للحسوه، التميرات هذه في جميع الفطورات كيف قلت لكم. مهم كاين les jus، كاين les boissons chaudes على حسب شنو بغيتو، قهوة ولا اتاي، كاينين les salades fruits. اطلالة رائعة النفسية محتاجه هكا بنادم يخرج يفوج شويه. هذا هو الفطور اللي اختارينا كيف ما كتشوفوا. كي قلت لكم انا صراحة عجبني le service، déjà ماشي اول مره، service عندهم زوين بزاف. وكان هذا هو الفطور ديالنا. اللهم ديمها نعمه واحفظها من الزوال. والله زعما شي حاجة زوينه، كي قلت لكم مع هاد الاطلاله ومجموعين انا وليداتي، الله يحفظهم يا ربي ويخليهم لي ويحفظ لكم وليداتكم. عيشوا مع وليداتكم، استمتعوا معاهم. بحال هاد الخريجات صراحة فعلا كتحسوا انكم بدلتوا الجو، راحة نفسية مع الوليدات. واخا كيكونوا عندكم des bébés صراحة تخرجوا وليداتكم تستمتعوا معاهم. واخا داك العبء تاع الوليدات راه ما ساهلش، ولكن صراحة واحد المتعة رائعة، حيت ماشي تبقاو منحاصرين الدار الدار حكا عندي وليدات، لا ضروري بنادم يفوج. خرجوا مع وليداتكم، استمتعوا معاهم، عيشوا اللحظات. كان هذا هو فطورنا في l'îlot Châtain. شوفوا لي على اطلالة ما شاء الله رائعه، مدينتنا زوينة بزاف. خرجنا هنايا مني فطرنا وكملنا الحمد لله، قلنا نديرو دوره هنا في سيدي بوزيد. الجو زوين كيريح النفس. شوفوا على منظر رائع على الصباح، ما نقولش لكم صراحة كي قلت لكم راحة نفسية وسط وليداتكم مع الناس اللي كتبغيو الحمد لله. مهم هنايا كيف ما كتشوفوا، خديت الوليدات باش خدينا des photos. قلت لكم اليوم راه عيد ميلاد محمد واليوم la journée ديال محمد امين. قلت لكم اختارينا امين يدوز النهار ديالو بداكشي اللي كيبغي يدير، داكشي اللي كيبغي يمشي فين بغا. المهم دينا هنا فطار، من بعد غادي ندي لواحد البلاصة زوينة اللي كتعجبو هو بزاف، الحديقة ديال الحيوانات، حيت فيها الالعاب البنات كيف ما تتشوفوا معايا. انا غاده دابا من بعد ما فطرنا ودرنا كي قلت لكم في سيدي بوزيد، حنا جينا هنايا الحيوانات، الحديقة اللي تما. المهم غندي محمد امين باش يلعب. عرفتي هاد الوقيته ديال الصباح تتكون رائعة خاوية البنات، تتستمتعوا صراحة، حيت راكم عارفين في ال week-end تتعمر بزاف في العشية. المهم انا جبتهم في الصباح. السيد اللي تما سولته واش نقدر يخدم لينا الالعاب، قال لي ما كاين حتى شي مشكل. لعبوا وليداتي الحمد لله، محمد استمتع دوز النهار ديالو لعب مزيان. ها هو كيتسنى دابا السيد يخدم ليه باش يمشي. يلاه خدا اختار la voiture اللي غيركب فيها، هيا قوت معاه. مهم استمتع كي قلت لكم. ديروا لوليداتكم داكشي اللي كيبغيو، ماشي ضروري انكم ديروا حفلة وديروا تعرضوا. مهم مرة مرة بنادم يخالف داكشي اللي كيدير على داكشي اللي كيدير دائما. ديروا داكشي اللي تيبغيو وليداتكم، فرحوهم هما، حيت عيد ميلاده هو خصو يستمتع، هو خصو يفرح هو، والهديات ديالو تكون شي حاجة اللي باغي يديرها. انا ولدي كان باغي يلعب في الالعاب، باغي يخرج، باغي امين امين. ويا قد اختو حتى هي قالت لي joyeux anniversaire. امين. ياقوت ياقوت. كيف ما كتشوفوا ياقوت حتى هي لعبات في الالعاب. مهم استمتعنا، دوزنا la journée ديالنا. وان شاء الله غادي نرجعوا للدار باش ضروري، واخا خرجتو ودرت لي داكشي اللي بغا، ضروري ما نجيب ليه كاطو باش يطفي الشميعه ديالو. كنقول لكم يلاه معايا نجيب الكاطو ديال محمد امين. Yes، اللي درتو له surprise، وجداتو ليا خوله ام مسلم، تبارك الله عليها، عندها داك الشيء رائع ما شاء الله. ها نتوما الكاطو ديال محمد امين. Happy birthday. كان هذا هو الكاطو ديال محمد امين كيف ما شفتوا، غادي نديرو فيه الشميعه الثامنة ان شاء الله. غيكمل 8 سنين ان شاء الله، يدخل 9 سنوات ان شاء الله، بطولة العمر يا ربي وبالنجاح، ونشوفوا كيف ما بغيت يا ربي، وتشوفوا وليداتكم حتى نتوما كيف ما بغيتو. محمد امين فرحته خاصه، ولدي الكبير الله يحفظه ليا يا ربي، فرحتي الاولى، كاع وليداتي عزازين عليا الحمد لله، الله يحفظهم والله يخليهم لينا والله يخلي لكم وليداتكم حتى نتوما. ياقوت قولي لخوك joyeux anniversaire.